إثر المشكلات، لأنها ما تخرجت من مدرسة اسمها مدرسة هاجر عليها السلام. إذن لا يضيعنا كلمة سهل أن يقولها الإنسان، لكن أن تكون واقعاً هذا أمر عظيم. مضى إبراهيم ورجعت هاجر واثقة، فلما وصل إلى مكان يراهم ولا يرونه أخذ يلقي عليهم نظرات الوداع، ثم رفع الدعاء إلى فاطر الأرض والسماء، فخلد القرآن بعد أكثر من 3000 عام دعاء إبراهيم في ذلك المكان، لا يسمع مناجاته إلا الله. ذكر الله لنا تلك الدعوات: رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. أي دعاء، أي ضراعة، أي انكسار. هذا الانكسار بواد غير ذي زرع. نعم، مكة جبالها تمنع من الزراعة. عجيب أنت يا إبراهيم، وارزقهم من الثمرات، وأنت في مطلع الدعاء تقول بواد غير ذي زرع. من أين تأتي الثمرات يا إبراهيم؟ يأتي بها الثمرات الذي خلقها. قال الله في القرآن: يجبى إليه ثمرات كل شيء. لا تجد ثمرة إلا وتباع في مكة. سبحانك يا الله، عجب وأي عجب. ثم انظر: عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. يذكر لي أحد الإخوة البارح موقف مؤسف. نعم، هو لا يعكس ثقافة مجتمع، لكن يبين لك مدى الخلل الذي يصيب بعض العقول. يقول: جاء أحدهم إلى صاحب مكتب عقاري وقال: أريد عمارة، فأخذه إلى عمارة، فلما نظر فيها أعجبته، فأخبره بالسعر فأعجبه السعر. ثم لما خرجوا من العمارة التفت المشتري فإذا منارة المسجد ليست بعيدة، فقال: لولا هذا لاشتريت. قال: ماذا تقول يا رجل؟ قال: لولا هذا لاشتريت. لا حول ولا قوة إلا بالله. ويقضى على المرء في أيام محنته حتى يرى حسنا ما ليس بالحسن. جوار بيت ملوك الأرض فخر وشرف، وجوار بيوت الله عند بعض الناس غير مرغوب فيه. لا إله إلا الله. ماذا نقول إذا وضعنا رجلنا عند أول ما ندخل المسجد؟ افتح لي أبواب رحمتك، وإذا خرجنا افتح لي أبواب. يعني هنا الرحمات، وهنا الفضائل. إذا جئت إلى بيته والله لا تخرج مفلس اليدين. إذن إبراهيم نادى، فكانت الآية العجيبة التي نراها اليوم ونراها كل يوم. الآن أغلى شبر يباع في الأرض وين؟
أغلى شبر يباع في الأرض في مكة بجانب البيت العتيق. ما نستغرب إذا قيل لنا أرض في مكة صغيرة تباع بالملايين وبالمليارات، ما نستغرب، لكنها كانت في زمن هاجر لا يسكنها إلا عواف الطير والوحش. إذن ضيعها مولاها؟ لا. ولنتابع القصة. مضى إبراهيم وأرخى الليل بسدوله، وبقيت هاجر تقلب عينيها. فتاة ربيت في أرض النيل وعند ملك مصر، ثم انتقلت إلى إيليا البيت المقدس، ثم انتقلت بعد كل هذا إلى واد بين جبل أبي قبيس وجبل قعيقعان، ليس ثمة شيء، لا نهر يجري ولا بشر يتحدث. أكلت ما معها من الطعام حتى فني، وفني أيضا ما معها من الشراب. ثم نضب ما في ثديها من الحليب، وبقي الطفل يتلمض يصارع الموت. وبحنان الأم الرؤوم تنطلق إلى أقرب جبل إنه الصفا، فتصعد وتتلفت فلا ترى شيئا يحوم، تنزل وهي ترى وليدها، حتى إذا وصلت إلى الأبطح اختفى عنها وليدها، فتقطع الأبطح شدا ثم تراه فيعود لها الأمل، وتصعد المروة ذهابا وإيابا 7 أشواط، وهو سعينا اليوم. تسعى سعي الإنسان المكدود والمرء المجهود، فهل ضاع سعيها؟ لا، بقي الجيل بعد الجيل ينقل خطاه حيث نقلت خطاها. أليست آية للعالمين؟ أليست آية؟ فإذا بها تسمع حسا وركزا، التفتت فإذا الملك جبريل سيد الملائكة روح القدس عند وليدها. قالت أغث إن كان عندك من غواث. الساعة حرجة. ماذا قال لها قبل أن يصنع شيء؟ قال أتخشين الضيعة؟ ها هنا بيت لله يبنيه هذا الغلام وأبوه، إذن هذا الغلام سيكبر وسيكون من المساهمين في بناء أول بيت لله يشيد في الأرض، فلا تخشى الضيعة. فضرب بطرف جناحه الأرض فنبعت زمزم وجعلت تفور. زمزم في بلدي لكن من يقنع الناس بجدوى زمزم. نبعت زمزم، فجعلت المرأة تحثو بيديها وتقول زم زم، رحم الله أم إسماعيل، لو تركت زمزم لكانت عينا معينا. فتحولت إلى بئر لا كالآبار. ينزل في بئر زمزم، انتبه، ينزل في بئر زمزم 7 مواسير، فيضعون خط للماء في هذه المواسير، ثم يسحبون بها جميعا، فإذا بلغت الذروة نظروا في حد الماء فإذا هو يزيد ما ينقص.